السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. وين انا؟ وين؟ في la George. انا نحو في الشتلة ورانا نوجدوا الفلاحين السلعة تاعهم. كاين منا، كاينه من هنا، كاين غرف التبريد. هذه تشوفوا فيها طلبيات. انا نسجلوا في طلبيات هنا. انا في المشماش، هذا مشماش مشماش مشماش، هذه كامل تسيبوا فيها هكا الخيط. هذه كاع الفلاحين تاعنا نقولوا بلي السلعة هذه مبيوعه، انا موجدينها لكم. هذه السلعة الحمد لله كاع مبيوعه تاع المشماش. سنا مشماش خلاص لنا، انا سجلوا تاع l'importation. سما خصاتو شي l'importation يعيط لنا، بصح الانتاج المحلي مبيوعه كامل وخرجنا الناس خاصتهم سلعتهم. هذا مشماش شباب، عندنا عده اصناف ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الله يبارك، كاع مبيوعه. شوفوا السلعة، قربنا نشوفوا السلعة كيف دايرة. شوف بالغله تاعها بالغله. هذا وشنو؟ روبيستا. هذا الصنف روبيستا ثاني مبيوعه. هذو الاصناف كامل تاع المشمش مبيوعه. المهم رانا بدينا عملية الغرس 58 ولاية، وبدينا خاصة في ولاية البليده، شفه، موصايا، واد العلايق، وين فانيك. هنا في هذه ولاية البليده عندنا اربع مناطق، من في تيبازا والجزائر العاصمة. بلا ما ننساو الاسبوع القادم باذن الله عندنا وسارة وعندنا خنشله. تحية ناس خنشله السنة بقوة. راح نوريهم السلعة كيفاش دايرة. الله، هذه كاع مبيوعه هنايا. هادو كاين اصلا دوك ديرهم الخيط ديك طاريق البرقوق. ارواح تشوف البرقوق، شوف الله يبارك شجرة تاع البرقوق نوع ستولي تاع التجفيف. فانيك طلبيات انا نوجدوا لهم في الطلبيات تاعهم ونديروا لهم في الخيط. هذو اليامات انا غايبين على مواقع التواصل الاجتماعي، رانا نوجدوا لهم في الطلبيات تاع الفلاحين تاعنا والمستثمرين تاعنا. المهم السنة بقوة استثمارات كبيرة في عده ولايات ومساحات كبيرة. عندنا مسيله مازال 50 هكتار نغرسوها، والسالة اكثر من 270 هكتار في عده مناطق، والسالة والجلفه. بلا ما ننسى ولاية تيارت، تحية ناس تيارت كامل، وبالعباس سعيدة افلو، ولاية الاغواط كامل. مرحبا بكم عندنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلا ما ننسى ولاية الشرق، عندنا بخش ناس كيكدا هذو كامل. عندنا التوصيل اسبوعي زوج فياجات، تسمى كل اسبوع في الاسبوع عندنا زوج شرق، زوج غرب، وزوج جنوب، منا حتى شهر افريل باذن الله. بلا ما ننساو شهر رمضان راح نكونوا حنقدموه شهر كامل. سيدي علي لازم لازم. تسمى الغراسه جاتك في نص. هم جايين les vidéos تاع الغراسه هذا الاسبوع رانا نوجدوا فيهم، رانا بقوة. والله امطار ان شاء الله غيث نافع ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوكا سيدي علي دوكا يبدا les vidéos. الانطلاقة ان شاء الله. انطلاقة خلاص. الانطلاقة. انطلاقة ان شاء الله. بعد ما انا حضرنا نسبه 60% 70% الفلاحين تاعنا، كاين مازال ما كملناش، درنا خبينا وجدنا لهم stock تاعهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماجد، والناس اللي حابة تكوموندي دوك السلعة كاع مبيوعه كيفاش؟ لا كاينه السلعة ماشي كامل مبيوعه، كاين اصناف الانواع مبيوعه كيما المشماش خلاص لنا، بصح دخلنا في l'importation، عندنا تسجيلات تاع رقم الهاتف راه في الصفحة. الانتاج المحلي c'est bon بعناه كامل. نيكتاين نسبة المبيعات 70% 75%، التفاح 90%، اللوز كاين فانيك راهو disponible، عندك البرقوق فانيك disponible بسبعة ولا ثمانية اصناف تاع عين بقرة، ومازالوا les vidéos ان شاء الله. والزيتون والله يبارك. شوف السلعة راهي كاع بالتيكيات باش ما تخلطش، باش السلعة تروح للناس ماشي مخلطه. هاي كاع بالتيكيات تاعها السلعة. نوع خخبوط طبقات السمطة. كلش راهو منظم ان شاء الله. هذا يوجد في شهر ماي، هذا عندنا طلبيات بزاف منه في سكيكدا ولاية عنابه ولاية الطارف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.